السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناه تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. ينصح الخبراء اليابانيين باتخاذ الإجراءات التالية: سبسكرايب، لايك، كومنت، فيفورت. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ديفيرس تكنولوجي الاكاديمي، تحياتي ليكم، يا رب تكونوا بخير. طيب هنبدأ بالمحاضرة الأولى، وهي كيفية عمل صدى صوت للمقاطع، ولكن بعد الفاصل. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. أنا من فاجأت الحضور بوجودي، وأنا من فاجأت المستمعين بانطلاق صوت في محرك جوجل، وأنا من فعلت المعجزات أنا وثلاثه أصوات أخرى. ولكن اتركني من هذا نبدأ بعنوان المحاضرة الأولى في دوره المونتاج وتعلم الهندسه الصوتي، يقدمها أخوكم عبد الباسط. معك الميك يا عبد الباسط. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ديفيرس تكنولوجي الأكاديمي، تحياتي ليكم، يا رب تكونوا بخير وفي أفضل الأحوال. طيب إن شاء الله يعني أنا أول حاجة أنا آسف على التأخير. الدورة المفروض أول حلقة فيها المفروض تنزل امبارح، بس يعني النت كان ضعيف وكده، يعني إن شاء الله نزلتها النهاردة. طبعا اول حاجة انا هشرح ازاي اعمل صدى صوت للمقاطع. تمام. اول حاجة انا فاتح الفويس تشينجر ويز افكت، وهقول على الطريقة. طبعا انا الفويس تشينجر بيتأخر في التحميل، ففتحته يعني وبدأ. تمام. انا المقطع اللي هعمل تجربة عليه هو ده. حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم مع إبليس اللعين. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستهديه. الحمد لله رب العالمين. طيب أول حاجة بس طلب واحد، اللي ما صلاش على النبي صلي على النبي عليه الصلاة والسلام. تمام. المقطع ده أنا هعمل عليه الطريقة، انا هقولها لحضراتكم. اول حاجة تفتح ملفاتي او مدير الملفات ايا كان، المهم توصل للصوت اللي هي في مدير الملفات. هتحدد المقطع اللي انت عايز تعمله، يعني اللي انت عايز، يعني بسم الله الرحمن الرحيم. اسف يا جماعة. اللي انت عايز تعمله يعني صدى صوت، هتحدد المقطع ده، يعني اللي هو ضغطة والتانية مطولة للمستخدم التوكباك، وضغطة مطولة للمستخدم يعني المبصرين، ضغطة مطولة على المقطع ده. تمام. هتعمل مشاركة، هتجيب voice changer with effect. طبعا الرابط دي هتبقى في يعني الشرح ده هيبقى مرفق بالروابط بتاعته، سواء من على المتجر او من على جوجل درايف. تمام. يلا طيب عشان ما نطولش. طبعا انا سمعت حضراتكم المقطع، هنسحب في 3 بيعملوا ايكو، انا مش عارف الصراحة 2. Deep voice, backwards, monster, small creature, Optimus, telephone, dragon, nervous, voice, extraterrestrial, nervous, cathedral, cyborg, voice changer with effect. حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم مع إبليس Singing chip, الحمد لله طبعا رب العالمين، cyborg, نحمده ونستعينه ونستهديه طبعا voice ده الصوت. change, killer, voice, android,
Singing chipmunk. Poltergeist. Voice. نشوف Cyborg. Cathedral. Killer. Drunk. Voice. Squirrel. Giant. Squirrel. Dark side. Grand Canyon. Fly. Zombie. Child. نشوف Underwater. Voice change. Voice. Under. Voice. Duck. Evil puppet. Battery low. Shrinking. Devil. Megaphone. Fan. Ghost. Voice. Small alien. Small alien. Villain. Sheep. Death. Everything is spinning. Overlord. طبعا أنا Voice change. هجرب الأصوات. Voice. حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم. أنا آسف يا جماعة Every voice. صوتي Death. طبعا Voice. Death. بس أنا يعني مش حديث رسول الله صلى الله عليه ده بيدخل الصوت برضه الصوت ده وسلم. وبيعمل اللي هو صدى صوت برضه. Death. Voice. Sheep. Villain. نشوف ده حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم مع Sheep. Voice. ده روبوت. Death. Voice. طبعا Sheep. تمام. Villain. Small alien. Voice. Ghost. المهم طيب Voice. سيبنا Fan. من ده يعني. Voice. Megaphone. طيب نقفل كل التطبيقات ونروح نشوف تطبيقنا التاني. المجلد. برامج المجلد. تطبيق التواصل. ده برنامجنا التاني اللي هو الأوديو لاب المجلد. طبعا. برامج IQM. إضافة الكام برنامج تعديل. تطبيق مسجل. Audio lab. الأوديو لاب Audio. Open. هنعمل ايه؟ Help track. Trim. Mix on. Merge audio. Tag edit. Convert. Record. Split audio. Reverse on. Voice change. Add SFX. Text to speak. شوف يعني Video to. Karaoke. Revert. Voice change. برضه فويس تشينج. Navigate. Audio. Recording. Folder view. Reset. Search. نعمل سيرش. Song name or extension. محدد. All tracks. جاء مفتاح تم حذفهم. حاء نكتب دال حديث. باء ياء. محدد. Album. Album art. Song. Album art. حديث الرسم. السلام. لوحة Preparing. 9 Voice. Volume. حديث Play. طيب Review. خلينا نعرف اللي هو التأثيرات بتبقى فين. طيب التأثيرات بتبقى على زرار الهون. Spinning. Slow. Fast. Drunk. Chipmunk. تمام. تسحب بصباعين شمال. Fast. Slow. Drunk. Chipmunk. Review. Chipmunk. Spinning. Slow. Fast. Slow. Scary. Echo. Baby. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي الأمين Baby. وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، عباد الله الموحدين، أنصتوا إلى هذا الحديث. أنصتوا إلى حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم مع السلام عن معاذ بن جبل عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في بيت رجل من الأنصار في جبل
طيب تمام، دي اول طريقة طبعا. ونظام الحفظ Save. بيبقى سيف في اخر حاجة. نستخدم التوك Voice والكومنتري changer. بيسحبوا تحت فوق. Save. زر تمام. رجوع وبعد زر كده لوحة المفاتيح نشر Audio. يعني Song up. Album art. Song options. زر تمام. التطبيق ويعني Audio. إغلاق الهاتف. يعني عشان ما نطولش، هو طبعا في كذا طريقة ان انت تعمل صدى. طبعا انا المغرب اذن، عشان كده انا هضطر في المقطع عشان يعني الحق الصلاة وكده. فيعني يعني يا ريت لايك، شير، سبسكرايب. يعني الفيديو ده هياخد معايا توسيع انا لو هعمل مونتاج، انا طبعا ما بستخدمش التسجيل المونتاج قيد التقدم في Action view. التليفون. زر يعني انا ما بستخدمش Action مونتاج view. خالص. زر تمام، مش مهم يعني، مش قصتنا. المهم يعني انا هحط لكم رابط الاوديو لاب والفويس تشينجر وذ افكت من على جوجل درايف ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.